حضرات، ابھی جو بک ریلیز ہوا ہے اس پر کچھ تبصرہ کرنے کے لیے میں دعوت دوں گا مولانا بلال انظر ندوی صاحب، جو بھوپال سے تشریف لائے ہیں. آپ عربی زبان میں خطاب کریں گے. آپ کا مختصر سا تعارف یہ ہے کہ آپ دارالعلوم ندوۃ العلماء سے فارغ ہیں. فی الحال اسلامیات پر ایم اے بھی کر رہے ہیں. اسلامیات پر پی ایچ ڈی کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. آج کل بحیثیت عربی مدرس اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں. میں اسٹیج پر بلاؤں گا مولانا بلال انظر ندوی صاحب کو. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الأفاضل والأخوات الكريمات، إنني أمرت أن أتكلم أمام حضراتكم باللغة العربية، وأقوم بتعليق بسيط على هذه الكتب الثلاثة التي تم إجراؤها قبل أوان. إخوتي الكرام، هذه سعادة لي أنكم منحتموني هذه الفرصة. أولا، كما أنا استفدت من هذه الكتب، الكتاب الأول عنوانه مكانة المرأة في الإسلام، وقد أثبت المؤلف رحمه الله في هذا الكتاب أن المرأة لم تكن هي ناقصة ولم تكن مخلوقا آخر، بل إنما هي متساوية، وإن خلقها يختلف عن خلق الرجل تماما، ولذلك يختلف عنه مزاجا وخلقا وخلقا، وهذا الأمر لا يناقص مكانتها. وضرب لنا مثال العين والظفر، حيث كتب المصنف رحمه الله في هذا الكتاب وقائلا: فلنفرض أن طبيبا قال لمريضه إن عينه عضو دقيق جدا في جسده، يجب التعامل معه برفق وعناية بالغة، بخلاف أصفاره التي يمكن قصها وبردها عند الحاجة. فهل يفهم من قول الطبيب أنه يهين العين بالنسبة للظفر؟ لا، كلا والله، بل يقتضي كلام الطبيب أن نتعامل مع عيوننا بكل رفق، بأنها عضو حساس وخلقها يختلف تماما عن خلق الأظفار. وهكذا المرأة، الإسلام لم يهن المرأة بل أعطاها مكانا خاصا، وأمرنا أن نتعامل معها معاملة الرفق. وهذا الكتاب جواب ورد على بعض المستشرقين، ومن رأسهم إدوارد لين، وكذلك بعض الذين يتناقصون المرأة ويزعمون أن الإسلام لم يعطي المرأة حقها. فأثبت المؤلف العلامة رحمه الله أنهم على خطأ كبير، والإسلام لم يفرق بين المرأة والرجل مكانة، بل أعطى كل منها مكانا خاصا. والكتاب الثاني هو كتاب أساسي، وعنوانه عنوان جميل وعلمي جدا، وهو تهذيب النفس، سر الفوز في الحياة. هذا الكتاب يعني كما أنا عرفت بمطالعتي نقله إلى اللغة العربية الدكتور صاحب عالم العاظمي الندوي حفظه الله، المقيم بقطر حاليا، وهو باحث ومحقق كبير، وله أعمال في مجال الترجمة والتعريب والتحقيق. وهذا الكتاب كما يبدو بعنوانه، يعني عنوانه جميل، تهذيب النفس، سر الفوز في الحياة، كأنه عصارة فكرة شيخنا العلامة وحيد الدين خان رحمه الله، ويتجلى من شخصيته جانب الإصلاح. يعني يبدو بهذا الكتاب إصلاح النفس بأكمله، والكتاب يركز على أن الفوز والفلاح والنجاح
في هذه الدنيا والآخرة منوطة بإصلاح النفس وتهذيبها تماما، وألا ينسى هذا الإنسان مسؤوليته، وهي أن العبد مكلف ومخاطب بالهداية ومطالب بتزكية نفسه وبناء باطنه قبل ظاهره وإصلاح سيرته قبل ترتيب شؤونه ومعاشه. وأراد العلامة رحمه الله لنا بعض الأصول والأمور التي يرتقي بها الإنسان إلى مراحل تهذيب النفس، وأن يزودها بهذه الأمور المذكورة، حيث أمرنا بملازمة الصبر والشكر والإعراض والتسامح. وكتب أن الشكر هو عبادة عظمى، والصبر هو خلاصة الدين كله، والإعراض والتسامح مفاتيح التقوى. ثم شرح لنا الأمور ما تجعل النفس مهذبة ويتقرب بها الإنسان إلى ربه ومخلوق خالقه. فهذا الكتاب يجب أن يطالعه كل شخص من له اشتغال في مجال الدعوة والإصلاح. وأكتفي بهذه الكلمات المتواضعة. أخوكم محمد بلال أنظر الندوي من مدينة بوفال الهند، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.